قالت بروش بدجن قرية مهمشة، عشان المرأة من الصبح لآخر النهار في الزراعة مع جوزها، فيش أي وقت للترفيه ولا أي شيء. إيمان أبو سرور، قرية فروش بدجن، عضوة مجلس في قرية فروش بدجن. كنت نازلة من الصبح من بيتي الساعة الصبح، الساعة 7 صباحا، بنزل على دوامي في الجفتلك. الطرق الزراعية صعبة جدا في القرية الداخلية، مش معبدة ولا حتى، كلها جوار ومي وهيك. ممنوع إنه نزفت، ممنوع إنه نبني. وأنا في نص الطريق لسه ما وصلت الشارع الرئيسي، في برك مي في الشوارع عشانها صعبة، مش منيحة بالمرة. زحلقت وانكسرت رجلي 3 كسور. أنا وقعت في منطقة فيش حدا يعني ينقذني ساعتها، يعني التلفون اتصلت على أهلي وأجوا أخذوني. يعني ما في طبعا عيادة في البلد نفسها، اضطروا ياخذوني لسه على نابلس 45 كيلو تا وصلت المدينة. وعلمك أنا بعاني وشو حالة الواحد الصحية مع السيارة والمشوار هذا. جزء الكسر الثالث صار من الحركة وهيك، المكسور مش لازم يتحرك. واضطريت يعني جبصنوها وحطوا لي بلاتين، وعطلت 3 شهور أنا مجبصنة. هيك أثر على عملي وعلى حالتي النفسية طبعا.